السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله النهاردة هتكلم عن 6 حاجات لازم كل أم تعرفهم عن عدوى الروتة وتطعيمها. أول حاجة لازم أعرفها إمتى بيحصل عدوى الروتة وإيه هي عدوى الروتة. عدوى الروتة هي عدوى فيروسية بفيروس اسمه الروتا فيروس، بتصيب كل الأعمار الكبار والصغيرين، خصوصا في الوقت اللي احنا فيه بداية من شهر نوفمبر أو ديسمبر إلى إبريل. ممكن تيجي في كل السنة، لكن ده الموسم بتاعها اللي هو بتشوف فيه ذروة الحالات. طيب، إيه أكتر فئة بتستهدف بعدوى الروتة؟ يعني إيه أكتر مجموعة أخاف عليها؟ زي ما قلنا كل الأعمار بيجيلها فيروس الروتة، لكن بتبقى العدوى بسيطة وأعراضها بسيطة، لكن بتزيد الأعراض وبنخاف أكتر على الأطفال من عمر 6 شهور لسنتين. في الفئة العمرية دي فيروس الروتة بيجي بأعراض شديدة. طب بيتنقل لهم إزاي؟ عموما فيروس الروتة ما بيتنقلش بالنفس، ما بيتنقلش بالعطس بالكحة بالأمور دي. فيروس الروتة بيتنقل بالفم، عن طريق إن أنا أتناول أكل أو شرب ملوث ببراز فيه الفيروس. هيجي الطفل ازاي؟ ممكن وانت بتحضري الاكل او بتعملي الرضعه لطفلك تكون بتغيري حفاض فيه الفيروس، فيه البراز بتاعه، ويكون عنده الفيروس يتنقل لاخوه. ممكن طفلك يكون بيتعامل او بيلعب مع اطفال في حضانه، في مكان رعايه خاص باطفال، في اطفال تانية قرايب ليه عندهم العدوى، هم مش غاسلين ايدهم كويس، مش بالدرجه الكافيه من الوعي او النظافة في الموضوع ده الخاص بنظافة الإيد، ينقل له العدوى. طيب، اتنقلت العدوى، أعراضه هتيجي إزاي؟ بعد الطفل ما بياخد العدوى غالبا أول حاجة هتظهر عليه ارتفاع في درجات الحرارة، والارتفاع في درجات الحرارة بيتفاوت من طفل للتاني، لكن عشان بس نبقى عارفين إن ممكن توصل لأكتر من 39، ممكن تبقى درجة حرارة مرتفعة جدا ومتستجيبش بسهولة للعلاج في الأيام الأولى. طيب، ايه تاني بعد كده؟ بعد كده هيبدأ يظهر ترجيع شديد جدا ومستمر، بنديله علاجات زي حقنة زفران او ما شابه، لكن ممكن ما يستجيبش. تالت حاجة الإسهال، والإسهال مع الروتة مميز جدا. إسهال مائي كميات ضخمة جدا، ممكن يطلع من الحفاض بتاع الطفل. الأمهات بتيجي تشتكي إن الطفل بيعمل إسهال لدرجة إنه بيخرج البراز، بيطلع من الحفاض عدد المرات كتير جدا. ممكن الطفل يبقى متعود حتى في مرات الإسهال التانية الأنواع الأخرى بيعمل 5-6 مرات، ده ممكن يوصل ل10 مرات في اليوم. مع الأعراض دي طبعا هو كده بيفقد سوائل بكميات كبيرة، فغالبا ممكن في يوم أو في يومين يدخل بسرعة في جفاف. يبدأ الأول بلهفة على المية، يبقى ملهوف على المية أو ملهوف على الرضاعة، ثم بعد كده تبدأ تظهر العلامات الأخرى زي إن شفايفه تجف، لسانه يجف، دموعه يبكي بدون دموع. ممكن تلاحظيها في الحفاض بتاعه انه تقريبا ما بقاش يعمل بول، ولو بيعمله بيبقى لونه داكن، اصفر داكن مركز، لان هو بيبقى كميات بسيطة، فقد اغلب السوائل مع البراز، وممكن يوصل لدرجة انه ما يعملش اصلا بول. كمان هتلاحظي ان عينه بتغور لجوه شوية، بتدخل لجوه شوية. ممكن كمان تلاحظي ان جلده فقد ليونته، خصوصا من منطقة البطن. دي كانت الاعراض. بعالج ازاي؟ العلاج بالنسبة لنا هو علاج تحفظي. يعني ايه علاج تحفظي؟ يعني مفيش علاج بيستهدف الفيروس نفسه، لكن احنا علاجنا بنحاول نمنع دخول الطفل في الجفاف. طب بنحاول ازاي؟ بنعوضه باللي بيفقده. طب هنعوضه ازاي؟ يا اما بالفم يا اما وريدي. طب هنعوضه بالفم. اول عقبة هتواجهنا الترجيع. هندي للترجيع حقنة عشان نوقف الترجيع، زي مثلا الزفران مثلا او اللي هي الدنست. هياخد جرعة ونوقف الترجيع، ونبدأ ندي محلول الجفاف بالفم حسب المعتاد. طيب، فشلنا ان احنا نوقف الترجيع بالحقنة، او الطفل رفض ياخد محلول الجفاف، او انت ما عرفتيش تدي محلول الجفاف، او الاسهال شديد لدرجة ان حتى بعد ما وقفنا الترجيع مازال لسه
في اسهال اشد وبيدخل في جفاف، وعلامات الجفاف اللي احنا قلناها من شويه زادت عليه. هنا مفيش وقت تقعدي في البيت، لازم تتوجهي لاقرب مستشفى فورا، لان ده هيحتاج يعلق محاليل بسرعه قبل ما علامات الجفاف تتطور وتدخلنا في حمضيه للدم، وممكن يدخل في فشل كلوي وتاثر كمان على القلب، وندخل في مشاكل كبيره ما احناش محتاجينها واحنا في غنى عنها. طيب احنا ده كان العلاج، وزي ما قلنا هو علاج اغلبه تحفظي، وغالبا بمجرد الطفل ما بيدخل المستشفى وياخد المحاليل في خلال فتره بسيطه ايام معدوده باذن ربنا بيتحسن وبيبقى اموره تمام. طيب احنا خلاص عالجنا، احنا عايزين بقى نمنع اصلا حدوث المشكله. نمنعها ازاي؟ الوقايه عندنا جزئين. الجزء الاول ان ما يجيلهوش من اصله روته، الجزء الثاني ان لو فيه خطر ان يجيله روته اجنبه ان هو يلقط العدوى. ازاي؟ هنبدا الاول بالنوع الثاني اللي انا ازاي اجنبه. النظافه الشخصيه، غسيل الايدي دائما قبل وبعد كل شيء. الاطفال خرجت من الحمام تغسل ايديها، قبل ما تاكل تغسل ايديها. احنا كأمهات قبل ما نعمل اي اجراء للطفل نغسل ايدينا، بعد ما نعمل الاجراء نغسل ايدينا. الحفاض يتغير في مكان بعيد عن المكان اللي بحضر فيه الرضعة او المكان اللي بعمل فيه الاكل الباقي البيت. الاطفال الحفاض لما احاول اتخلص منه الفه في كيس محكم الغلق واتخلص منه بطريقه سليمه عشان اولادي ما يتعادوش، وكمان غيري ما يتعاديش، ما يتنقلوش العدوى، اكثر دايره العدوى. مكان الحفاض نفسه بعد ما اشيل واغسل للطفل اجففه بكحول، يبقى انا كده ضمنت بنسبه كبيره ان انا اضاعت دايره العدوى. عند لو في شخص واحد في البيت اخذ العدوى مش لازم بقيه البيت كله ياخد العدوى، او حتى حد من اهالينا او احبابنا اللي حوالينا. كده خلاص الحاجه الاولى الخاصه بالوقايه. الحاجه الثانيه التطعيم. تطعيم الروتا هو منه نوعين، نوع فيه 5 فصائل من الفيروس، ونوع فيه حاجه واحده فصيل واحد. والنوع اللي فيه 5 فصائل ده اسمه الروتاتيك، اسمه روتاتيك. والروتاتيك بيتاخد في صورة 3 جرعات، اما النوع الثاني بيتاخد في صورة جرعتين. لو حبينا نجدولهم ممكن نجدولهم مثلا عند شهرين، عند 4، عند 6 بالنسبة لل3 جرعات، والتاني عند 2 و4 شهور، شهرين و4 شهور. طيب امتى اول ميعاد ينفع ادي قبله التطعيم واخر ميعاد؟ دي مهمة جدا بخصوص الفيروس الروتا وتطعيمه. تطعيم الروتا لازم علشان خاطر اديه يكون الطفل ما بين عمر 6 أسابيع و15 أسبوع. لو الطفل ما أخدش الجرعة الأولى من التطعيم في الفترة ما بين 6 أسابيع اللي هو شهر ونص تقريبا ل 15 أسبوع اللي هو قرب ال4 شهور تقريبا، ما ينفعش اديله التطعيم تاني. يعني ما تجيش ابنها عنده 2 سنين، عنده 8 شهور، عنده 9 شهور ما خدش الجرعة وتقول انا عايز اديله الجرعة، ما ينفعش، لان هم لسه ما اختبروش درجة امانه ما بعد العمر ده لو اتاخدت اول جرعة. طيب حد بعد كده الجرعات التانية ازاي؟ زي ما قلنا ممكن نجدوله، بس بشرط الجدول اللي احنا قلناها دي تريحنا كلنا، لو ادينا شهرين و4 و6 او شهرين و4 للنوع اللي هو الجرعتين. اما اذا عايز اعرف اكتر ايه اكتر فترة امان ما بين الجرعات، فهي 4 اسابيع. يعني انا لو اديت الجرعة الاولى مثلا عند 3 شهور، ممكن عند 4 شهور على طول ادي الجرعة الثانية، بعد 4 اسابيع على الاقل ادي الجرعة الثانية. الجرعة الثالثة لازم حتما ولا بد قبل 8 شهور تكون منتهية، كل ما قدرنا كان افضل. يعني عند ال8 شهور يكون خلاص خد ال3 جرعات لو هو ماشي بال3، او يكون خد الجرعة الثانية لو كنت اديتيه الجرعة الاولى من الفيروس من التطعيم اللي هو جرعتين اللي هو الروتاريكس. كده ادينا التطعيم. طيب في اسئلة شائعة مع اي تطعيم، ينفع اخده مع اي تطعيم تاني؟ ايوه ينفع اخده مع اي تطعيم تاني. طيب جرعته ايه؟ جرعته في الروتاريكس اللي هو 3 جرعات بيبقى 2 مللي بالفم. الجرعة بتاعت الروتاتيك اللي هو جرعتين بيبقى برضو بالفم بس 1 مللي، ويفضل ان ما يبقاش راضع قبلها بفترة بسيطة. طيب ابني سخن
او عنده اسهال شديد او متوسط لاي سبب تاني، او حتى لو لسبب الروتة، افضل ان انا ااجل شويه التطعيم لحد تحسن الاعراض وبعدين اديله التطعيم. طيب، ادينا خلاص التطعيم، ادينا وعالجنا. باقي دلوقتي عندنا ملحوظه مهمه. فيروس الروتة فيروس مش سهل، مش سهل كفيروس، مش كخطورة فيروس، لكن كأعراض ممكن تسبب تهديد لحياة أطفالنا. رجاء، ابنك عنده إسهال في الأيام اللي احنا فيها دي، مكانه الكشف، خصوصا لو قلنا الإسهال بالمواصفات اللي احنا قلناها في الأول. أتمنى يكون الكلام كان مفيد، وأتمنى ما أكونش طولت عليكم. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.